يوم الصحة العالمي 2021 يصادف يوم الصحة في هذا العام يوم الأربعاء 7 من أبريل من عام 2021 ميلادي، الموافق لل25 من شهر شعبان 1442 هجرية. يعتبر يوم الصحة العالمي في هذا العام يوماً مهماً للغاية في ظل المعركة الشرسة التي تخوضها الكوادر الطبية مع فيروس كورونا في جميع أنحاء العالم. وسوف تحتفل المدارس بإدارة تعليم ليشا بهذا اليوم من يوم الأحد الموافق لل22 من شهر شعبان 1442 هجرية إلى يوم الخميس الموافق لل26 من شهر شعبان 1442 هجرية، عن طريق تفعيل الكثير من الأنشطة والفعاليات والبرامج التي تركز على أهمية الصحة في حياة البشرية وضرورة اهتمام الإنسان بصحته، والالتزام بتعليمات وزارة الصحة ووزارة التعليم في التعامل مع فيروس كورونا أولاً، ومع الحياة بشكل عام، تأكيداً على أهمية الصحة البشرية في الحفاظ على النسل البشري وعلى الوجود الإنساني في هذا العالم. وسيستهدف الاحتفال جميع الفئات بالمدرسة من كادر تعليمي وطلبة لجميع مراحل التعليم، مع تمنياتنا للجميع بصحة جيدة.